السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إني أحمد الله الذي افترض الجهاد على المسلمين الصادقين الصالحين المتقين، وأصلي وأسلم على النبي الكريم الذي قال: الجهاد ماذ إلى يوم القيامة، وعلى الرجال الذين اتبعوه إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار، ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحجدا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. صدق الله العظيم. إخواني في التوحيد وحضرة رئيس الحفل المؤقر وزملائي في الدروس، أريد أن ألقي كلمة وجيزة عربية في موضوع الجهاد ماذ إلى يوم القيامة. فالرجاء من المساهمين والحاضرين جميعا أن يتعاونوا على البر فيصغوا إلى خطبتي ويأتوا بالصالحات. إخواني في العقيدة الإسلامية، إن الله تبارك وتعالى يشاء أن يشيع الحب والود في المجتمع الإسلامي، وتسود الطمأنينة والراحة والعدل المجتمع البشري بأسره. هذا هو السبب الوحيد في أن الله تعالى يأمر بمعاني النذر في المؤامرات الهندوكية والأمريكية والصهيونية واليهودية والنصرانية ضد القوى الإسلامية. إذا تصدى أحد من المضالين والمتعالين والمجردين عن الفهم السليم لأحد من المسلمين الذين ارتضوا الإسلام دينا، يجب على الرجل المسلم أن يستقرئ التحرشات اليهودية والنصرانية حتى يتمكن من أن يسدي خدمات مطلوبة للدين الإسلامي والعقيدة الإسلامية الصحيحة، صابرا على أذى الكفار الأشرار وزابا عن عز الإسلام ومجد الإيمان مع عز الرجال الذين آمنوا وعملوا الصالحات وصاروا شخصيات سلحاء متقين، وأحرزوا قصب السبق في ميادين العلم والعمل والإخلاص والتوكل على الله والثقة بالتقدير الإلهي والاعتماد على ما قدر للإنسان، وصاروا نماذج طيبة في حياتهم الفردية والاجتماعية. لذلك أمر الله تعالى بالجهاد والكفاح ضد القوى الكافرة، وأمر بالذب عن حمى الإسلام والنيل من سيادة الكفر والفسق والتقليل من قوة الشرك والكفر. ألا تتلون القرآن الكريم؟ فإنه يذم آية تدل على أن المسلمين أولي التقوى والصلاح والخير لا يجوز لهم أن يفروا من ميدان الحرب لأنهم أولو شجاعة وعز وفقر ومجد وتقى، ويساعدهم النصر من السماء وهم يتمتعون بالروح الصابرة الصامدة والعقيدة الثابتة النزيهة، وهم يتمتعون بالروح الصابرة الصامدة، وهم يحظون بقوة خفية لن يتمتع بها الكفار مهما كانوا أقوياء في ظاهرهم. وإذا كان الأمر على عكس ذلك لا قدر الله فيهربوا ويفروا بأنفسهم من الجهاد، يتركون المسلمين الآخرين في خسارة كبيرة ويرجعون بغضب وسخط من الله، كما أنهم خائبون خاسرون غير منصورين. هم يقترفون بذلك أكبر الكبائر وأشنع الذنوب. ولأجل ذلك نرى أنه جاء في الحديث النبوي الشريف يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: اجتنبوا السبع الموبقات. قيل: يا رسول الله وما؟ قال: الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل الربا وأكل مال اليتيم والتولي يوم الزحف وقذف المحسنات الغافلات المؤمنات. إن هذا الحديث النبوي يذم هذه الحقيقة الواضحة أن الذين يهربون من القتال مع الأعداء يرتكبون كبائر الذنوب ويقترفون ذنبا لا ذنب أكبر منه. انطلاقا من هذا الحديث يتحتم على المسلم أن يتمتع بقوى بدنية وقوى روحانية معا، ويحظى بقوة خاصة أمر الله تعالى في الآيات القرآنية: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم. فيا أيها الإخوان، انظروا في هذه الآيات الكريمة والأحاديث النبوية بمعان ودقة. إن هذه الآيات تأمركم بالجهاد والكفاح، وإن هذا الحديث تأمركم بالمضي في سبيل الجهاد والكفاح، وما علينا إلا البلاغ.